بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنرحب بكم مجددا في حلقة جديدة من حلقات قناتكم التعليمية بمشان. في هذه الحلقة إن شاء الله انطلاقا من لي كومونتير اللي وصلوني مؤخرا، غادي نخدم واحد التمرين في الترموديناميك، لأن بعض الإخوان قالوا لي أن مدة طويلة ما نزلش شي تمرين في الترموديناميك. داكشي علاش قلت إن شاء الله غادي نخدموا واحد التمرين في هذه المادة هذه. قبل ما نبدا اخواني اخواتي، بغيت نشكر كاع الاخوان اللي دائما كيراسلونا سواء على الصفحه ديال الفيسبوك او لا كيصيفطوا لنا دي زيميل. وبغيت نعتذر للاخوان اللي ما وصلتش انني نجاوب على التساؤلات ديالهم، لان الاخوان راني كنحاول ندير المجهود ديالي باش نجاوب على كاع الاخوان اللي كيراسلونا، ولكن في بعض الاحيان ما كنقدرش نجاوب على كاع التساؤلات ديالكم. لذلك كنعتذر للاخوان اللي مازال ما وصلهمش الاجوبه ديالي، ولكن ان شاء الله من بعد غادي نحاول نرجع لي زيميل اللي باقيين ما قريتهمش ونجاوب على كاع التساؤلات ديالكم. بالنسبه لبعض الاخوه كذلك كيطرحوا عليا تساؤلات على حسب التمارين من كنجيبهم او عطينا اللين ديال هاد التمارين. الاخوان التمارين ما كنتلاقاهمش انا كما كتشوفوهم يعني في لاشين. كنقبض التمارين كنحاول انني نعاود نطبيهم، يعني كنكتبهم شخصيا، والكوريجي ديالهم كنحاول نزيد نديفلوبيه. يعني كنتلاقى كوريجي ديال ليكزارسيس بيان سور، ولكن كنحاول نزيد نديطاييه ونديفلوبيه باش كيكونوا لي زيتاب مفهومين مزيان بالنسبه لكاع الاخوان وبالنسبه لكاع الطلبه اللي عندهم واحد النيفو اللي ديال الكالكول ما كيفهموش مزيان. يعني بارفوا كنتلاقاو ان لا ريبونس كتكون غير لا غولاسيون و لابليكاسيون نيميريك. دونك الطالب ملي كيشوف الكالكول ما كيعرفش كيفاش لي زيتاب اللي فات منهم هذا الكوريكتور هذا باش تلقى ديك الريزولطا. دونك لوبجيكتيف انا ديالي هو انني الكوريجي نحاول انني نديطاييه، يعني بلي زيتاب ديالو من البدايه ديال لا غولاسيون حتى لابليكاسيون نيميريك. دونك داكشي علاش الاخوان خديت ان المدونه ديال بي ام شين غادي نحاول انني لي زيكزارسيس اللي تشوفوهم في لا فيديو ترجعوا للمدونه اللي غنخلي لكم اللين ديالها في لا ديسكريبسيون ان شاء الله، وتشوفوا ليكزارسيس كما شفتوه في لا فيديو. دونك هادو هما الملاحظات اللي اضطريت انني نشرحهم في البدايه ديال لا فيديو قبل ما نبداو ان شاء الله التمرين ديال هذه الحلقه هذه. حتى انا اخواني اخواتي غادي نكون وصلت للمقدمه ديال لا فيديو. ما تمشيوش بعيد، غادي نبداو ان شاء الله التمرين ديالنا من بعد الفاصل. مرحبا بكم مجددا. كما جرت العاده غادي ان شاء الله نقراو لي نونسي ديال التمرين ديالنا ومن بعد نشوفوا العناصر ديال الاجابه. ملاحظه قبل ما نبداو اخواني اخواتي ان التمارين اللي جايين من بعد ما بقيتش ندير فيهم لي غابيل، لان درت بزاف ديال لي غابيل في الفيديوهات السابقين. دائما اي غولاسيون غادي تلقى تمارين سواء في الترموديناميك او ترانسفير تيرميك او الميكانيك دي فلويد، غادي تلقاو الريزومي ديال الكور ولا لي غولاسيون اللي غادي نحتاجهم في لي زيكزارسيس كاينين ديجا في فلاشين. دونك على بركه الله ليكزارسيس يهضر على ان موتور توربو ديزل. Un moteur fonctionnant selon un cycle diesel est alimenté par de l'air à la pression atmosphérique. Ce moteur a un rendement thermodynamique de 0,558 et il développe une puissance de 48 kW lorsqu'il tourne à 2400 tours par minute. Le but de ce problème est d'étudier les apports de suralimentation moteur turbo sur ce moteur diesel. Le fonctionnement d'un moteur turbo diesel est schématisé ci-après. L'air est tout d'abord envoyé dans un compresseur qui le comprime jusqu'à la pression dite de suralimentation. Elle est transférée dans les cylindres du moteur. Ce compresseur est actionné par une turbine, elle-même entraîne par les gaz d'échappement du moteur. Le cycle de fonctionnement du moteur est alors composé des transformations suivantes. Le cycle اللي عندنا اخواننا اخواتي في هذا التمرين كيتكون من 4 ديال لي ترانسفورماسيون. دونك باش نرسمو او باش نتراسيو دائما ان سيكل يقدر يكون عندنا 3 ديال لي ترانسفورماسيون او 4 ديال لي ترانسفورماسيون على حساب ليكزارسيس اللي غادي نتلاقاوه ديالنا.
بالنسبه للوكا ديال لو موتور ديزل ولا توربو ديزل اللي عندنا في هذا الاكزرسيس، عندنا 4 ديال لي ترانسفورماسيون اللي غادي نشرحوهم. عندنا كومبريسيون ادياباتيك ريفرسيبل amenant le gaz de l'état 1 à l'état 2. Donc عندنا l'admission ديال l'air في لو كومبريسور كتكون في هذا لو نيفو هذا، يعني ان l'air ديالنا غادي يدخل للكومبريسور وغادي يخرج من من هذه الناحيه، يعني عندي لونطري ديال الكومبريسور هنايا ولا سورتي ديال لو كومبريسور غتكون من هذه الناحيه. دونك عندنا كومبريسيون ادياباتيك ريفرسيبل amenant le gaz de l'état 1 à l'état 2، يعني من l'état 1 ديال l'admission حتى l'état 2. Combustion isobare de l'état 2 à l'état 3. La combustion كتكون عندنا au niveau de moteur، يعني غادي يدخل عندي الغاز بالl'état 2 ويخرج بالl'état 3. Troisième transformation, on a détente adiabatique réversible amenant le gaz de l'état 3 à l'état 4. Donc on a l'état 3 اللي خرج منها le gaz ديالي من le moteur غادي يدخل la turbine باش يخرج في l'état 4. Donc on a l'échappement. Ou la dernière transformation, refroidissement isocore ramenant le système de son état initial. يعني on a la transformation 4.1 غادي تكون يعني من l'échappement l'admission. وعندي لو سيكل كيكون فيرمي. دونك عندنا 4 ديال دي ترانسفورماسيون. مزيان. Ce cycle correspond à 2 tours de Villebrequin du moteur. دونك الاخوان اللي ما عمرهم ما سمعوا بان موتور فيلبروكان يحاولوا انهم يرجعوا لجوجل ويقلبوا على فيلبروكان. دونك لو برينسيپ تو سامبلومون ديال هذا لو موتور يكون عندنا واحد لو موفمون ريكتيلين. دونك عندنا باغ اكزومبل اون باغ اون موفمون، دونك كتكون اتاشي لواحد اون رو، دونك كتكون عندي واحد لو موفمون روتاتيف، يعني واحد لا باغ كتكون كدور وكدور لنا واحد لاغو. يعني لو برينسيپ دو فيلبروكان انه كيحول لي واحد لو موفمون ريكتيلين لان موفمون روتاتيف. Donc la pression de suralimentation P1 égale à 1,6 10 à la puissance 5 Pascal. La température T1 égale 323 Kelvin et le volume V1 égale à 2,1 litres. Le rapport volumique de compression est A égale à V1 sur V2 égale à 15. يعني أن le volume V1 supérieur 15 fois au volume V2. Et le rapport d'injection est B égale à V3 sur V2 égale à 3. Donc les données de l'exercice, pour l'air, la capacité calorifique à volume constante, l'ISCV, égale à 20,8 joules par mol par Kelvin. وعندنا gamma اللي هي le rapport ديال la capacité calorifique à pression constante à la capacité calorifique à volume constante égale à 1,4. Donc الأسئلة اللي غادي نحاولوا إن شاء الله نجاوبوا عليهم في هذا التمرين. Calculer les températures T2, T3, T4 à partir du premier principe de la thermodynamique pour un cycle. Calculer le travail W échangé par le gaz au cours du cycle. La troisième question, calculer le rendement thermodynamique du cycle comparé à la valeur donnée pour le moteur non turbocompressé et faire la conclusion. Ou la dernière question, calculer la puissance P1 fournie par le moteur lorsqu'il tourne à 2400 tours par minute et comparer la valeur donnée pour le moteur non turbo compressé et faire la conclusion. Donc هادو هما 4 ديال الاسئله يا اخواني اخواتي اللي غادي نحاولوا ان شاء الله نجاوبوا عليهم في هذا التمرين. غادي نبدا ديريكتومون بالسؤال الاول اللي طلبوا منا اننا نحسبوا لا تمبيراتور T2 T3 و T4. عندنا لا بروميير ترانسفورماسيون اون ترانسفورماسيون ادياباتيك اي ريفرسيبل. دونك كنت شرحت اخواني اخواتي في الفيديوهات السابقين ملي كنسمعوا اون ترانسفورماسيون ادياباتيك عندي 4 ديال لي غولاسيون او بلوتو 3 ديال لي غولاسيون اللي هما مهمين وخصني دائما نكون عارفهم. لا بروميير غولاسيون هي ان لا تمبيراتور فوا لو فوليوم على لا بويسونس غاما موان 1 ايغالا اون كونستانت. دونك هادشي اخواني اخواتي كاملين شفناهم في لي ريزومي ديال الثيرموديناميك في الفيديوهات اللي سبقوا. دونك قلنا لا غولاسيون الاولى غتكون تي V à la puissance gamma moins 1 égale à une constante. La relation الثانية غتكون هي PV gamma égale à une constante. يعني PV à la puissance gamma égale à une constante. Ou la relation الثالثة غتكون P à la puissance 1 moins gamma T à la puissance gamma égale à une constante. Donc ثلاثة ديال لي relation مهمين
نخدموا بهم دائما من كتكون عندي اون ترانسفورماسيون ادياباتيك. دونك في هذه الحاله عندي اون ترانسفورماسيون ادياباتيك ريفرسيبل. دونك l'air suralimenté supposé gaz parfait. Donc غادي نديروا l'hypothèse ان l'air est considéré comme un gaz parfait باش نخدموا بلي زيكواسيون ديال le gaz parfait. Donc suite de la loi de Laplace عندنا la température T1 V1 à la puissance gamma moins 1 égale à T2 V2 à la puissance gamma moins 1. لأن قلت عندي TV à la puissance gamma moins 1 égale à une constante. يعني نقدر نكتب هاد l'égalité. مزيان. دونك عطاونا في لي دوني دو بروبليم عطاونا لا température T1 وعطاونا لو رابور entre le volume V1 و le volume V2. يعني إلا بغيت نخرج لا température T2 غادي تصبح لي T2 égale à T1 V1 sur V2 à la puissance gamma moins 1. و le rapport V1 sur V2 هو A اللي عطاونا في لي دوني ديال ليكزارسيس. دونك كنعرف لا فالور ديال A égale à 15 وكنعرف لا فالور ديال لا température T1 اللي هي 323 وكنعرف لا فالور كذلك ديال غاما اللي هي 1.4. دونك من بعد اون ابليكاسيون نيميريك غادي نتلاقى ان لا température T2 égale à 954,2 كلفين. بالنسبه لا دوزيام ترانسفورماسيون عندنا اون ترانسفورماسيون ايزوبار. دونك الا كانت عندي اون ترانسفورماسيون ايزوبار يعني ان لا بريسيون entre l'état 2 et l'état 3 est constante وبالتالي نقدر نكتب هاد l'égalité. Donc T2 sur V2 égale à T3 sur V3. Donc الاخوان اللي ما عرفوش من جبنا هاد لا غولاسيون غادي نديرو غير ليكواسيون دو غاز بارفي P2 V2 égale à nRT2 وندير P3 V3 égale à nRT3 وندير لو رابور ما بين لي دو غولاسيون. يعني غادي ندير لا غولاسيون الاولى مقسوم على لا غولاسيون الثانيه وغادي نخرج في هاد لا غولاسيون. يعني قلنا عندنا لا بريسيون لي دو بريسيون كونستونط غادي نسامبليفي بهم غادي يبقى لي غير لا تمبيراتور و لو فوليوم وبالتالي غادي نخرج لا تمبيراتور T3 égale à T2 fois V3 sur V2 وعندي V3 sur V2 هو petit b اللي عطاونا في لي دوني ديال ليكزارسيس. دونك اون ابليكاسيون نيميريك غادي نتلقى ان لا تمبيراتور T3 égale à 2862,6 Kelvin. La transformation delta, اللي هي entre 3 et 4 عندنا une transformation adiabatique et réversible. Donc غادي نخدم بنفس العلاقة اللي خدمت بها في la première transformation ولكن في هذه الحالة غادي تكون entre l'état 3 et 4. وبالتالي غادي نتلقى ان لا température T4 égale à T3 fois V3 sur V4 à la puissance gamma moins 1. دونك ما كنعرفش لا فالور ديال لي فوليوم ديالي غادي نحاول انني نخدم بلي كوفيسيون بوتي بي و بوتي ا اللي عطاونا في لي دوني. الوغ كنعرف ان لو فوليوم V4 égale à le volume V1 علاش لان عندي اون ترانسفورماسيون ايزوكور entre l'état 1 et l'état 4. alors غيكون عندي V3 sur V4 égale à V3 sur V1. دونك مادام عندي نفس لو فوليوم نقدر ندير هاد ليغاليتي. الا ضربت اخواني اخواتي فوا في V2 وقسمت على V2 بحال ما درت حتى شي حاجه دونك غتولي لي لا غولاسيون égale à V3 sur V2 fois V2 sur V1. داكور وبالتالي V3 sur V2 عندنا هو petit b و V2 sur V1 هو 1 sur A. يعني أن V3 sur V4 غادي تساوي لنا petit b على petit a. ونعوض في العلاقة اللي عندي ديال T4. دونك T4 غادي تصبح لي هي T3 b sur A à la puissance gamma moins 1. وندير une application numérique غادي نتلاقى أن la température T4 égale à 1504 Kelvin. دونك هذه هي العلاقة ديال لا تمبيراتور في لو كا ديال اون ترانسفورماسيون ادياباتيك. كما كتلاحظوا اخوان اخواتي كما شفنا سابقا قلت ملي كتكون عندي اون ترانسفورماسيون ادياباتيك دائما كنخدم بلي 3 غولاسيون اللي شفناهم في الديبي ديال لا فيديو. دونك هاد لي غولاسيون دائما نحطوهم
في الجانب ديالنا ملي كتكون عندي اون ترانسفورماسيون ادياباتيك ونخدم بهم على حساب لانكونو اللي راني كنقلب عليه. الا كنت كنقلب على لا طومبيراتور غادي نخدم بهاد لا غولاسيون، الا كنت كنقلب على لا بريسيون ولا لو فوليوم غادي نخدم بلي دو زوتر غولاسيون. دونك السؤال الثاني اخواني اخواتي طلبوا منا اننا نحسبوا لو طرافاي échangé. Donc le premier principe de la thermodynamique pour le cycle. Le premier principe de la thermodynamique qui dit que l'énergie interne ou la variation d'énergie interne égale le travail plus la quantité de chaleur. Ou mais qui dit un cycle fermé qui dit la variation de l'énergie interne égale à 0. Donc quand on dit la variation de l'énergie interne égale à 0, يعني أن le travail égale moins la quantité de chaleur du cycle. Ou la quantité de chaleur du cycle, il y a la quantité de chaleur entre l'état 2 et l'état 3, plus la quantité de chaleur entre l'état 4 et l'état 1. Donc les deux autres quantités de chaleur égale à 0, les étapes une transformation adiabatique. Donc quand on met une transformation adiabatique, la quantité de chaleur égale à 0. مزيان. Donc il a dit la relation de la quantité de chaleur du cycle اللي كتساوي لنا هاد لي لا سوم ديال لي دو كونتيتي دو شالور. غادي نديفلوبي هاد لي دو ريلاسيون. كنعرف ان لا كونتيتي دو شالور ايغال 1 سي بي دلتا تي. دونك ملي كيكون عندي ترانسفورماسيون ايزوبار غادي نخدم بلا كاباسيتي كالوريفيك ا بريسيون كونستونت. وملي كيكون عندي اون ترانسفورماسيون ايزوكور غادي نخدم بلا كاباسيتي كالوريفيك ا فوليوم كونستون. داكوغ؟ يعني ان Q2 3 une transformation isobar غادي نكتب N CP T3 moins T2 يعني l'état final moins l'état initial plus عندي une quantité de chaleur اللي la transformation ديالها isocore غادي ندير هي NCV donc CV في T final moins T initial يعني T1 moins T4. Donc les inconnus ديالي في هاد لا سوم اللي عندي هنايا هو petit n و CP. Donc CV عطاوها لنا ديجا في لي دوني ديال ليكزارسيس و لي طومبيراتور حسبناهم في السؤال السابق. باش نخرج لو نومبر دو مول n ولا لا كونتيتي d'air غادي نخدم بلا لوا دو غاز بارفي. عندي n ايغال P1 V1 sur RT1. دونك كنعرف كاع هاد لي بارامتر غادي ندير اون ابليكاسيون نيميريك غنتلقى ان لو نومبر دو مول ايغال 0.125 مول. بالنسبه لا كاباسيتي كالوريفيك ا بريسيون كونستونت عندنا غاما كتساوي لنا سي بي على سي في. كنعرف لا فالور ديال غاما وكنعرف لا فالور ديال سي في، يعني ان سي بي غادي تساوي لنا 29.1 جول بار مول بار كيلفين. دونك خرجت هاد لي دو زانكونو غادي نرجع لا كونتيتي دو شالور دو سيكل وندير اون ابليكاسيون نيميريك غادي نتلقى ان لا كونتيتي دو شالور ايغال 3.88 10 لا بيسونس 3 جول، وبالتالي لو طرافاي كما شفنا في الاول كي ايغال موان لا كونتيتي دو شالور غادي يساوي لنا موان 3.88 10 لا بيسونس 3 جول. دونك ملي كنتلاقاو اخواني اخواتي لو سين موان في لو طرافاي يعني il s'agit d'un moteur. Donc le cycle est moteur. إلا كان عندي le travail positif غادي يكون عندي récepteur. Donc هادو هما لي دو كا اللي عندنا في لي زيكزارسيس ديال الثيرموديناميك. La troisième question طلبوا منا اننا نحسبوا le rendement thermodynamique. Donc le rendement thermodynamique par définition هو la valeur absolue ديال le travail divisé على la quantité de chaleur reçue le cycle. دونك هنا اخواني اخواتي درت لكم لو موا غير باش نبين بينما رانا كنخدموا في لو كا دان موتور، ولكن ملي كنديروا لابليكاسيون نيميريك كنخدموا بلا فالور ابسولو. بالنسبه لا كونتيتي دو شالور غوسو غتكون هي لا كونتيتي دو شالور اونتر ليتا 2 و 3 لان هنا فين لو سيكل ديالنا غوسوا دو لا شالور، وغادي ندير اون ابليكاسيون نيميريك ما بين لا فالور ديال لو طرافاي و لا فالور ديال لا كونتيتي دو شالور de 3. يعني غادي ندير لا غولاسيون ديال Q de 3 اللي هي NCP T3 moins T2 وندير اون ابليكاسيون نيميريك لانني كنعرف NCP T3 و T2، يعني نحسب غير هاد لا كونتيتي ونشد لا فالور ديال لو طرافاي ونقسمها على لا كونتيتي دو شالور اللي حسبتها، غادي نتلقى ان لا فالور ايغال 0.558.
Donc la conclusion هي أن le rendement théorique du moteur suralimenté est identique à celui du moteur atmosphérique. Donc لقينا نفس la valeur ديال le rendement اللي عطاوها لنا في les données ديال l'exercice. Donc la dernière question طلبوا منا أننا نحسبوا PM. Donc la puissance fournie par ce moteur. Donc une fréquence de rotation de Villebrequin de 2400 tours par minute. Donc عطاونا هاد le nombre de tours par minute في هاد الحالة. Donc correspond à 1200 cycles par minute. Donc علاش 1200 cycles par minute؟ غادي نرجع إخواني أخواتي اللي نونسي. قالوا لنا أن ce cycle correspond à 2 tours de Villebrequin du moteur. يعني عندنا 2400 tours والموتور ديالنا كيدير 2 tours de Villebrequin. يعني أنني غادي نقسم 2400 tours par minute على زوج. دونك ملي غادي نقسم 2400 tours par minute par 2 غيتعطي لنا 1200 cycles par minute. يعني هاد لو موتور كيدير 1200 cycles par minute. إلا زدت قسمت على 60 لأن عندي في لا مينوت في 1 minute عندي 60 secondes غادي نتلقى أنه يدير 20 cycles par seconde. وبالتالي la puissance fournie par ce moteur au régime précisé est PM égale à le nombre de cycles par minute fois la valeur absolue de travail divisé على le temps. يعني divisé على la durée. Donc عندي le travail حسبناه هو 3,88 10 à la puissance 3 والدلتا تي هي 1 minute يعني 60 secondes. من بعد une application numérique غادي نتلاقى أن la puissance égale à 77,6 kW. Donc الملاحظة ديال هاد التمرين l'intérêt de la suralimentation réside dans l'obtention d'une puissance mécanique disponible plus importante au même régime moteur que le moteur atmosphérique du même caractéristique. Donc toujours l'importance ديال suralimentation هو أننا نوفروا واحد la puissance mécanique اللي تكون importante par rapport la puissance اللي كتكون عندنا في لو كا ديال موتور اتموسفيريك. دونك حتى لهنا اخواني اخواتي غادي نكونوا وصلنا للنهايه ديال ليكزارسيس ديال اليوم. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا لي ديمارش ديال هذا التمرين هذا. ودائما اخواني اخواتي انا رهن الاشاره ديالكم، يعني حاولوا انكم تراسلوني كما قلت الاخوان على حساب لي زيميل اللي كيوصلوني او الرسائل اللي كيوصلوني، كنحاول انني نجاوب على قدر المستطاع على كاع التساؤلات ديالكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. التمرين غادي تلقاوه في المدونه ديال بي ام شان، وكنتمنى لكاع الاخوان والاخوات والاصدقاء ديال بي ام شان لا القدماء او الجدد التوفيق في الدراسه ديالهم. وما تنساوش اخوان اخواتي الا كنتو دائما مقتنعين بالمحتوى ديال القناه ديالكم بي ام شان، شجعونا باللايك وبارطاجيو مع الاخوان ديالكم باش تعم كاع الفائده لكم. نتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.